بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا سيدنا عبده ورسوله صلى الله وسلم عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. ثم أما بعد، ففي البداية نسأل الله سبحانه وتعالى أن يوفقنا وأن يعيننا وأن يسددنا جميعا، وأن يجعل هذا الدرس فاتحة خير لنا ولكم، وأن يلهمنا الصواب والرشاد والسداد في القول والعمل. ونشكر الله جل وعلا على ما أنعم به ومن علينا من نعم عظيمة، ومن أولى هذه النعم نعمة تحصيل العلم، فقد أصبحت من النعم التي تتناول وأصبحت يسيرة على كثير من الناس، والذي ينبغي على الإنسان أن يجتهد في سبيل التحصيل. ثم نشكر فرع وزارة الشؤون الإسلامية وجمعية الدعوة والإرشاد في منطقة أبها على اهتمامهم وتنسيقهم لمثل هذا الدرس وغيره من الدروس في المنطقة، التي نسأل الله سبحانه وتعالى أن ينفع بها وأن يجعلها فاتحة خير. سنتكلم بإذن الله جل وعلا في عدد من المقدمات قبل الانتقال والبدء في كتاب الروض. نتكلم في مقدمة أولى عن أهمية العلم الشرعي وتحصيله، ثم في مقدمة ثانية عن المذهب الحنبلي باختصار، ثم في مقدمة ثالثة عن منهجية الروض ومنهجية البهوت رحمه الله في هذا الكتاب، وفي مقدمة رابعة نتكلم عن كلام يسير في الآداب الشرعية وخاصة في مذهب الحنابلة. ننتقل بعدها بإذن الله عز وجل إلى الكتاب. أما المقدمة الأولى فمما لا شك فيه أن مما يبتغى به وجه الله جل وعلا ويعمل الإنسان عليه وينبغي أن يحرص على اكتسابه هو العلم الشرعي، فإن العلم الشرعي من العلوم التي امتدح الله جل وعلا من اعتنى بها وأثنى على من سلك سبيلها وجعلهم من خاصته، وتستغفر لهم الملائكة وحتى الحيتان في البحار. وتحصيل العلم الشرعي لا بد له من مراعاة جانبين: الجانب الأول رعاية للنفس، والجانب الثاني رعاية للعلم. فالجانب الأول وهو رعاية النفس يتمثل في 4 نقاط يتفرع عنها الكثير. النقطة الأولى الإخلاص لله جل وعلا، فإن الله سبحانه وتعالى إنما يثيب من أخلص العمل له، والعلم الشرعي من الأعمال التي يبتغى بها وجه الله. من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له به طريقا إلى الجنة. فالعلم الشرعي علم يبتغى به وجه الله، فينبغي أن يخلص الإنسان نيته، وأن تتمحض هذه النية لله جل وعلا، وأن يكون قصده بهذا العلم أن يرفع الجهل عن نفسه، وأن يتعلم وأن يتفقه في دين الله، وأن يعمل بما تعلم، فإن كان واجبا عمل به، وإن كان مستحبا أو سنة امتثلها، وإن كان مكروها تجنبه، وإن كان حراما ابتعد عنه، وهكذا. والأمر الثاني من جوانب رعاية النفس العناية بالطاعات والبعد عن المعاصي والذنوب والسيئات، فإن الطاعات تستجلب بها النعم وتزيد، ومن هذه النعم نعمة العلم، والمعاصي تكون سببا لدفع مثل هذه النعم كنعمة العلم وسائر النعم. ولذلك الله جل وعلا قال: لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد. وهذا في جانب الشكر لله على نعمه، فشكر الله سبحانه وتعالى على هذه النعم التي امتن الله سبحانه وتعالى بها علينا واجب ومتعين، وينبغي على كل منا أن يهتم به وأن يحرص عليه. والأمر الثالث من هذه الجوانب في رعاية النفس الدعاء، فإن الدعاء وسيلة
للتحصيل وسبب لمعرفة المزيد من العلم والتعلم. والله جل وعلا يحب من عباده أن يدعوه ويحب منهم أن يسألوه، والله جل وعلا قد بين أنه يستجيب هذا الدعاء: ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين. ومن هذه الجوانب أيضا الهمة العالية والعزيمة القوية الماضية، فإن الإنسان متى كان صاحب همة وعزيمة لم يقف أمامه شيء. ولا شك أن العلم ينبغي أن يحرص الإنسان، ومن أولى الواجبات في تحصيله تحصيل الهمة. ومن قرأ في سير السلف وتاريخهم وأحوالهم وجد أن هذا الأمر كان عندهم واضحا وظاهرا وبينا جليا، فإن أحدهم كان يسافر ويترك بلده وموطنه وأهله لأجل العلم والتعلم. وتعرفون قصة الإمام أحمد إمام هذا المذهب عندما ارتحل من بغداد إلى اليمن ليقرأ على الإمام عبد الرزاق في المصنف وغير ذلك من السير المشهورة والتي كتبها معروفة، ومن أراد أن يتتبعها ووقف عليها وعرفها أدرك أهمية هذا الجانب وأهمية الحرص عليه والعناية به. هذا في جانب رعاية النفس، وهي إشارات لا أريد الإطالة فيها. أما في جانب رعاية العلم فينبغي الحرص أولا على الحفظ، فإن الحفظ من أولى ما ينبغي على الإنسان أن يحرص عليه، طبعا بعد أن يحفظ كتاب الله ويحفظ ما تيسر له من الأحاديث. وينبغي على الإنسان أن يركز على أحاديث الأحكام إن كان في العمدة أو في البلوغ أو في غيرها، إذا كان لديه متسع يحفظ المنتقى أو المحرر أو غيرها من الكتب التي يستطيع أن يحفظ مثل هذه الأحاديث التي هي سنة النبي صلى الله عليه وسلم، ويستدل بها على الأحكام ويعرف بها ضوابط الحلال والحرام. فلا بد للإنسان أن يحصلها وأن يتفقه فيها وأن يعرف. يعني من المعيب أحيانا أن يعني يمر الحديث لا يدري الإنسان أهو صحيح أم ضعيف، وربما أنه في صحيح البخاري أو في صحيح مسلم. أقل ما ينبغي على الإنسان أن يستعرض هذا الصحيح وأن يقرأه قراءة عرض مرة ومرتين وثلاث حتى يكون لديه إلمام. فنقول الحفظ أمر مهم، والحفظ في المتون أمر مهم. وفي جانب الفقه الحنبلي ينبغي على الإنسان يحفظ متنا من المتون المختصرة، فيحفظ الزاد مثلا أو يحفظ الدليل أو الأخصر أو غيرها من المتون، ولا يعني لا يكرر ولا يتنقل بين متن وآخر، إنما يركز على متن واحد يكرره ويحفظه. بعضهم يقول احفظ الأخصر ثم الزاد ثم كذا، لا، احفظ متنا واحدا وكرره، وما وجدت في بقية المتون من زوائد فزده على هذا المتن. الأمر الثاني من باب رعاية العلم الفهم، والفهم أمر مهم خاصة في المتون المختصرة. ينبغي أن تتصور المسألة وأن تفهمها وماذا أراد بها المصنف. هل فهمك لها صحيح على ما أراده المصنف، أم أنك فهمتها فهما خاطئا مغايرا لما يريد أن يكرره صاحب الكتاب؟ فالفهم أمر مهم للتحصيل وللمعرفة والدراية في جانب العلم. ثالثا انتظام الدرس، وهذا أمر كذلك مهم، أن يكون للإنسان في العلم درس ينتظم عليه، سواء كان يحضر في مجالس العلم أم له درس في بيته يستشرح متنا معينا ويستمع إلى أحد من العلماء، فإن هذا أمر مهم ولا شك. ومن أولى ما يحصل به الإنسان، ومن قرأ في سير السلف ويعني عرف أحوالهم مع انتظام الدرس وجد منهم شيئا عجيبا، فهم لا يفرطون أبدا ولا يخلون بالدرس العلمي. الأمر الرابع التكرار، وهذا أمر مهم. قد يقول البعض ربما أنني حضرت درسا في العمدة أو في الدليل أو سبق أن حضرت أجزاء من الروض. نقول وإن حضرت فينبغي أن تكرر، تحضر مرة ثانية وثالثة، ويكون لك في البيت منهج مستقل في قراءة كتاب الروض والتعليق عليه والإضافة. فإذا لم تكن بمثل هذه الطريقة وهذه الوسيلة فإن التحصيل سيكون ضعيف لا شك. لكن إذا وحدت الكتاب وانتظم درسك وكررت فإنك ستجد بإذن الله التحصيل. هذه ثلاثة أمور: أن توحد الكتاب الذي ترجع إليه، وينتظم درسك فيه،
وتكرره المرة والثانية والعشرين وما زاد على ذلك فلا بأس. كلما كررت كلما زدت خيرا وحصلت فائدة وعلما، والعلم إذا وجد منك النية الصالحة فإنك بإذن الله في خير وفي أجر ولن تعدم مثل هذا الفضل. هذه مقدمة أولى. ننتقل بعدها إلى مقدمة ثانية في المذهب الحنبلي، وأنتم تعرفون أن هذا المذهب ينتسب إلى الإمام أحمد بن حنبل الشيباني رحمه الله، المتوفى سنة 241 من هجرة النبي صلى الله عليه وسلم، وهو إمام هذا المذهب. وسيرته رحمه الله سيرة عطرة وسيرة عظيمة، ويكفي أن الإمام ابن الجوزي رحمه الله صنف مصنفا مستقلا في سيرة الإمام أحمد رحمه الله، ومن أراد التوسع فيراجع هذا المصنف ويقرأ فيه من العجب في سيرته، في صلاحه وفي ورعه وفي استقامة حاله وفي اهتمامه بالعلم وفي تقدير شيوخه وفي غير ذلك من الجوانب المشرقة المضيئة التي ينبغي أن نأخذ منها الفائدة ونستلهم منها العبرة ونستفيد منها في حياتنا وسلوكنا. الإمام أحمد رحمه الله كان له عدد من التلاميذ الذين نقلوا مذهبه ورووا عنه، والذين يسمون بالرواه عن الإمام أحمد، فنجد منهم مثلا ابنه عبد الله، وابنه صالح، وابن أخيه حنبل، والإمام أبي داود السجستاني، وغيرهم ممن نقل الكوسج، وغيرهم ممن نقل عن الإمام أحمد، والخلال، وغلام الخلال نقل عن سيده الخلال، وغيرهم ممن اهتموا بنقل الرواية عن الإمام أحمد، حتى أنكم تعرفون الآن أن الروايات هذه عن الإمام أحمد جمعت في مجلدات ضخمة، كلها جمعت هذه الروايات عن الإمام أحمد. طبعا كانت مستقلة، رواية مهنا الشيباني طبعت لوحدها، ورواية عبد الله لوحدها، ورواية حنبل لوحدها، ورواية صالح وأبي داود طبعت مستقلة، ثم جمعت هذه الروايات في سلسلة من الكتب موجودة ومتوفرة بحمد الله. المذهب الحنبلي يقسم العلماء علماء التاريخ فقهاء هذا المذهب إلى ثلاثة أقسام: المتقدمون والمتوسطون والمتأخرون. والمتقدمون يبدأون بالإمام أحمد وينتهون بابن حامد الحسن بن حامد المتوفى في عام 403 للهجرة. ثم يبدأ بعدهم المتوسطون وهم تلامذة الحسن بن حامد وعلى رأسهم القاضي أبي يعلى، وينتهون بابن مفلح الحفيد صاحب المبدع المتوفى سنة 884 للهجرة. ثم يأتي المتأخرون بداية من المرداوي منقح المذهب علي بن سليمان المرداوي المتوفى سنة 885، وبعضهم يقول لا يزال المذهب الحنبلي لم يختم، وبعضهم يجعله ختم بالإمام البهوتي رحمه الله. فهذه المراحل الثلاث هي أبرز المراحل التي مر بها هذا المذهب. في هذه المراحل صنفت مجموعة من الكتب، كتب مختصرة وكتب متوسطة وكتب تعتبر بمثابة الشرح لهذه الكتب المختصرة، وكتب صنفت استقلالا. فلو جئنا لعدد من المتون المختصرة، ابتدأت بمختصر من؟ الخرقي، أول مختصر في مذهب الإمام أحمد مختصر الخرقي، وشرحه الإمام ابن قدامة موفق الدين في ماذا؟ في المغني، وهو شرح كبير. يعني الإمام ابن قدامة في المغني لم يلتزم بالمسائل التي ذكرها الخرقي فقط، إنما توسع وأضاف وذكر الخلاف العالي وناقش واستدل واعترض، وله ترجيحاته الخاصة به رحمه الله. وهناك الموفق الدين ابن قدامة صنف متنا نستطيع أن نقول أنه من المتون المتوسطة في المذهب، اللي هو متن المقنع. نعم، هو صنف الكافي لكنه متقدم الكافي، يذكر فيه الروايتين، يذكر فيه الروايتين، لكن المقنع اختصر فيه في غالبه على رواية واحدة، ولا يضره أن ذكر بعض الرواية الثانية في بعض المواضع وهي سيرة. من المتون أيضا عند المتأخرين متنان، أحدهما نستطيع أن نقول هو في مرتبة المتون الكبيرة، والثاني في مرتبة المتون المتوسطة. الإقناع للإمام الحجاوي نقول هو متن كبير لأنه في 4 مجلدات، وقد ذكر فيه مسائل وأضاف واستدرك. والمتن الآخر متن طبعا الإقناع لمن؟ للحجاوي رحمه الله صاحب الزاد،
والمتن الثاني متن المنتهى، منتهى الإرادات، وهو لابن النجار. هذه 4 متون. طبعا المقنع والإقناع والمنتهى هي إما في المتوسطة أو في المتقدمة. مختصر الخرقي أقل منها يعني في حجمه. جاءت بعد ذلك المتون المختصرة التي يقولون هي 5 متون طبعا معتمدة، وهناك متون أخرى غيرها. فالمتون ال5 المعتمدة أحدها الزاد الذي الروض شرح أو الذي الروض شرح له، وأيضا هناك متن دليل الطالب، ومتن عمدة الطالب، ومتن أخصر المختصرات، ومتن كافي المبتدئ. وهناك متون أخرى لم تحرر وفق المعتمد في المذهب كالعمدة لابن قدامة رحمه الله، وهناك أيضا متن آخر له اسمه الهادي لابن قدامة، وهناك متن التسهيل في فقه الحنابلة، وهناك متون أخرى متقدمة مثل متن الإرشاد لابن أبي موسى وهو من فقهاء الحنابلة المتقدمين. فهذه جملة من المتون التي صنفت في مذهب الحنابلة. لكن استقر اهتمام المتأخرين وفي هذا الزمن بالمتون ال5 التي ذكرناها، وعلى سبيل التحديد ب3 منها، وهي الدليل والزاد والأخصر، دليل الطالب وزاد المستقنع وأخصر المختصرات. وهناك مقارنة يعني يذكرها يعني من أول من أشار إليها الإمام بدران رحمه الله في المدخل. وأي هذه المتون؟ طبعا تعرفون متن الزاد مما يؤخذ عليه أمران: الأمر الأول كثرة المخالفات فيه للمذهب، والأمر الثاني أن فيه عسرا في العبارة، وفيه تقديم وتأخير، وأحيانا فيه إرباك للقارئ. تجد مثلا متن دليل الطالب فيه يسر في العبارة، وفيه محاولة لذكر مسائل لم تذكر في الزاد، ولكن مع ذلك فيه أيضا إخلال في بعض المواضع، فأحيانا أهمل بعض الأبواب فلم يذكرها، وأحيانا دمج بعض الأبواب التي حقها أن تفرد. وفي الأخصر كذلك، ففي الأخصر فوات كبير عن غيره من المتون. ولو جئت إلى كل متن من هذه المتون تجد مثلا في عمدة الطالب مسائل يمكن زيادتها على الروض وليس على الزاد. يعني في العمدة وفي دليل الطالب وفي أخصر المختصرات في كتاب العبادات فقط ربما نستطيع أن نقول هناك أكثر من 40 مسألة زائدة على الروض. طبعا معنى كونها زائدة ليس معناها أنها زائدة مستقلة، وإنما أحيانا فيها إضافة قيد أو إضافة شرط أو ذكر تعليل أو نحو ذلك. وأحيانا قد ينفرد مثلا الأخصر ذكر في المكروهات في باب السواك وسنن الفطرة أنه يكره ثقب أذن الصبي، وهذه لم يشر لها في الروض. وهذه مسألة ربما لا ندرك مثلا أخصر المختصرات قد يشير إليها، مع أنه يعتبر في ناحية الترتيب المتني هو أخصر هذه المتون وأقلها في ذكر المسائل. طبعا الشروح، تعرفون الشروح، إذا جئنا إلى مثلا هذه المتون ال4 نرجع إليها. متن مختصر الخرقي شرحه ابن قدامة في المغني. متن المقنع لابن قدامة عليه أكثر من شرح، فمن شروحه المبدع لابن مفلح، ومن شروحه الممتع وهو متقدم على المبدع، ومن شروحه الإنصاف. والإنصاف طبعا ليس بمثابة الشرح، وإن كان بمثابة الاستدراك والتصحيح المذهبي والتعليل، فيه أيضا اهتمام بالتعليل، وفيه أيضا إشارة إلى الترجيح، وفيه اهتمام بنقل أقوال شيخ الإسلام ابن تيمية. إذا جيت مثلا إلى متن الإقناع فأبرز شرح له الكشاف، كشاف القناع للإمام البهوتي. وإذا جئت إلى منتهى الإرادات فهناك شرحان مهمان له: شرح المصنف نفسه واسمه معونة أولي النهى، وشرح البهوتي رحمه الله واسم شرحه دقائق أولي النهى. وهناك أيضا حواشي للبهوتي على الإقناع وعلى المنتهى. هذه إشارة إلى بعض المتون وإلى الفقهاء البارزين في المذهب. طبعا إذا حاولت أنك تستعرض الفقهاء فهم كثير. مثلا ابن مفلح الجد، نستطيع أن نقول ابن مفلح الجد اللي هو صاحب الفروع وصاحب الآداب الشرعية، له كتاب الفروع. الفروع هل هو شرح على كتاب؟ الفروع يعني تأليف مستقل
جمع فيه فروعا مستقلة في المذهب، ولذلك قالوا بأنه أتى في كتاب الفروع بفروع ما كان يتوقع أن يأتي بها، يعني ومن قرأه وجد مصداق هذا الكلام. ننتقل بعد ذلك إلى المقدمة الثالثة، وهي تتعلق بهذا الكتاب اللي هو كتاب الروض المربع. طبعا تعرفون بالنسبة لمصنف الكتاب هو منصور بن يونس بن صلاح البهوتي، نسبة إلى قرية اسمها بهوت في مصر، وهي الآن يقولون هي من منطقة الدقهلية أو كذا، يعني من ضواحي هذه المنطقة. ولد رحمه الله سنة 1000 من الهجرة، وتوفي في عام 1050 ولا 1051. من أبرز شيوخه يحيى بن موسى بن أحمد الحجاوي، وهو ابن صاحب الزاد، ومحمد بن أحمد المرادي، وعبد الرحمن بن يوسف البهوتي. وأخذ عنه العلم جمع من العلماء كمرع الكرمي وياسين اللبدي وغيرهم. ويذكرون من صفاته أنه كان كثير العبادة، كريما، مهتما بالعلم ومباحثته والتصنيف فيه. ولذلك قالوا طالب العلم ينبغي أن يهتم بأمور: الأمر الأول الحفظ كما ذكرنا، والأمر الثاني الفهم، والأمر الثالث الشرح والتعليم والتدريس، والأمر الرابع التصنيف. قالوا وهذه الأمور اجتمعت في الإمام البهوتي رحمه الله، فقد اجتمع له الاهتمام بالحفظ، وذكروا أن الإمام البهوتي ممن حفظ أي متن حفظ البهوتي، أي متن حفظه البهوتي، إيش المتن اللي ممكن يحفظه البهوتي؟ طبعا قالوا المتقدمين لما كان مختصر الخرقي كان اهتمام المتقدمين بحفظ متن مختصر الخرقي. لما جاء المقنع حفظوا المقنع، وذكروا من حفظ بمفلح الحفيد، وكذلك المرداوي على دين علي بن سليمان المرداوي. وكذلك البهوتي ذكروا أنه كان يحفظ المقنع. وأيضا الفهم ظاهر في تصانيفه رحمه الله. التدريس والتعليم كان ظاهرا في سيرته، أنه كان يجمع الطلاب ويجتمعون إليه ويدرسهم ويعلمهم. التصنيف فتصانيفه عمدة في مذهب الحنابلة. المؤلفات طبعا أول ما صنف حاشية على منتهى الإرادات سماها إرشاد للنهى، فرغ من تصنيفها سنة 1036 للهجرة. ثم صنف بعدها حاشية على كتاب الإقناع، وفرغ من تصنيفها بعد ذلك. ثم صنف الروض المربع سنة 1043. طبعا هو من المميزات عند الإمام البهوتي رحمه الله أنه كان يذكر تاريخ التصنيف في مؤلفاته، يعني يدون التاريخ عليها. ثم كشاف القناع فرغ منه 1046. ثم المنح الشافيات في شرح المفردات صنفه 1047. ثم منتهى الإرادات اللي هو سميناه دقائق للنهى صنفه عام 1049. ثم ختم التصنيف بمتنه المشهور عمدة الطالب. توفي كما ذكرنا سنة 1051 للهجرة. أهمية هذا الكتاب اللي هو كتاب الروض المربع تظهر من خلال نقاط. أولا أنه شرح لكتاب من أهم المتون المعتمدة عند فقهاء الحنابلة، وهو الزاد. وزاد المستقنع صار عليه الاعتماد كثيرا، خاصة في هذا البلد وفي الفترة الماضية، ولا يزال الاهتمام به إلى الآن. ثانيا أن الشارح من أبرز فقهاء الحنابلة المتأخرين وأفقههم وأضبطهم بمعرفة المذهب. ثالثا اهتمام العلماء بهذا الكتاب تحشية وتدليلا وتخريجا وتأصيلا، وسيأتينا ذكر لبعض الاهتمام بهذا الكتاب. فلو جينا إلى الجهود العلمية المتعلقة بكتاب الروض المربع نستطيع أن نقول أولا الحواشي التي كتبت عليه، ومنها حاشية بن فيروز وبن بدران وببطين والسعدي والعنقري وبن قاسم، وهي أبرز اللي هي حاشية العنقري وبن قاسم، هما أبرز حاشيتين يشار إليهما. في حاشية بن فيروز حاشية نفيسة وفيها مواضع تحتاج حقيقة إلى الاهتمام والعناية والتتبع والنقاش. أيضا هناك حواشي المشايخ اللي هي حاشية الطيار والمشيقح والغصن، وهناك حاشية ظهر منها القسم الأول من العبادات وهي حاشية الشيخ سلطان العيد. الشيخ سلطان العيد أيضا طبع الروض تحقيقا وتحشية، يمكننا مع واحد منكم الشيخ. نعم. ثانيا الكتب التي اهتمت بأدلة الروض. القسم الأول كتب اهتمت بالتحشية، والقسم الثاني
كتب اهتمت بالاستدلال والتخريج، منها كتاب أدلة الروض وتعليلاته، أدلة الروض المربع وتعليلاته لمساعد السلمان، ومنها كتاب البيان الممتع في تخريج أحاديث الروض المربع لمن؟ الشيخ ابن عثيمين رحمه الله. ومنها كتاب روضة الممتع في تخريج أحاديث الروض المربع خالد ما أدري الشلاحي ولا الشلاحي، واللي يعني له أكثر من تخريج وأكثر من اهتمام وعناية. أيضا كتاب هذا جيد حقيقة في يعني ذكر التخريجات ومناقشة هذه الأدلة التي استدل بها الإمام البهوتي من ناحية حديثية. هناك كتب اهتمت بكتاب الروض من جهة أصولية، ومن أشهرها كتاب للشيخ النملة اسمه تيسير مسائل الفقه، تيسير مسائل الفقه للدكتور عبد الكريم النملة. وهناك شروح صوتية على الروض المربع، منها مثلا شرح الشيخ محمد باجابر وهو في فك العبارة وتفهيمها، ومنها شرح للدكتور صالح الشمراني وهو كامل، شرح الدكتور سامي الصقير وهو من أنفس الشروح. وهناك أيضا الدكتور أحمد الخليل اهتم بهذا الكتاب وأخرج الجزء الأول في الطهارة فقط، وأظنه يعني سيخرج البقية تباعا. طيب، منهج البهوتي رحمه الله في كتاب الروض، أولا أنه سار على قول واحد، وهو لا يذكر الرواية الأخرى إلا في مواضع التعقب على الزاد، مخالفات الزاد. إذا كان صاحب الزاد خالف المذهب فهو يتعقبه ببيان هذه المخالفة، ولذلك صاحب الزاد قال في مقدمته سنقرأها على قول واحد، قال البهوتي وكذلك صنعت في شرحه، يعني أنا كذلك سرت على قول واحد. فهذا الأمر الأول في منهجية الإمام البهوتي رحمه الله. ومنهجية البهوتي في كتاب الروض وفي غيره من الكتب، وهذه إذا كان في أحد منكم يدرس في الدراسات العليا هي محل بحث حقيقي، لو واحد اهتم بدراسة منهج البهوتي في كتاب الروض والكشاف والمنتهى والشرح على المنتهى فهي جديرة حقيقة بالدراسة والعناية، الأقوال والأوجه والروايات، ذكر الخلاف العالي هل يذكره ولا ما يذكره. هناك مجموعة من المسائل في المنهجية التي تحتاج، طبعا هذه دراسة منهجية الكتاب، من أراد أن يدرس منهجية الكتاب بحق فهذا أمر متعب وليس يسيرا، لأنه يحتاج منه جرد هذا الكتاب كاملا والوقوف معه وتأمله لفترات طويلة، لكنه مفيد ولا شك، من أفود ما يدرس الطالب ويبحث فيه من وجهة نظري في الدراسات العليا في المنهجية. ثانيا، من منهجية البهوتي رحمه الله في الروض سبك الشرح ودمجه بالمتن، فهو لا يظهر على أن شرح مستقل وإنما هو مدمج بالمتن. ثالثا، توضيح عبارة الزاد، فمثلا صاحب الزاد يقول ويجب تعيين النية. ما المقصود بتعيين النية؟ طبعا في الصيام، هذا يسمونه من الألفاظ المبهمة، ولذلك يعني من الذين يعتبرون اهتموا كثيرا بمذهب الحنابلة وكان لهم دور وتأثير وحضور جدا في الساحة يعني الفقهية على مستوى فقهاء الحنابلة الشيخ أحمد القعيمي، وله كتاب تعرفون اسمه مدارج تفقه الحنبلي، وقد ذكر مجموعة من الأشياء التي ينبغي العناية بها في الشرح، اللي هي توضيح المراد وتبيين المبهم وتخصيص العام وتقييد المطلق وترتيب المسألة وبيان المخالفة وغيرها من المسائل التي ذكرها. فمثلا هنا يقول صاحب الزاد ويجب تعيين النية. صاحب الروض قال بأن يعتقد أنه يصوم من رمضان أو قضائه أو نذر أو كفارة. هذا معنى الوجوب في تعيين النية، يعني نية ماذا؟ هل هي من رمضان؟ هل هي قضاء لرمضان؟ هل هي نذر؟ هل هي كفارة؟ فلا بد من تعيينها. ثالثا، من منهجية صاحب الروض ذكر التعريفات، فلو استعرضت أنت كتاب الزاد مجردا لا تجد فيه تعريفا أو لا تكاد تجد فيه تعريفا، بينما صاحب الروض لا، ذكر تعريفات. طبعا صاحب الزاد نعم هو عرف الطهارة في البداية، لكن تأتي تنظر بعدها ربما لا تجد أو لا تكاد تجد تعريفا إلا في مواضع يسيرة، لكن صاحب الروض عرف في مواضع كثيرة واهتم بالتعريفات، ولذلك بعض الباحثين استنبط التعريفات من الروض في كتاب مستقل.
في أكثر من 200 تعريف في الروض. يعني مثلا هنا مثال، قال الحجاوي في الزاد باب الآنية، قال البهوتي هي الأوعية، هذا تعريف. قال الحجاوي في الزاد ويكره القزع، قال البهوتي وهو حلق بعض الرأس وترك بعضه. هذا مثال على التعريفات. رابعا في المنهجية الاستدلال للمسائل دليلا أو تعليلا. فمثلا يقول في الزاد الحج والعمرة واجبان، في الروض جاء بالاستدلال لقوله تعالى وأتموا الحج والعمرة لله، لحديث عائشة رضي الله عنها يا رسول الله هل على النساء من جهاد؟ قال نعم عليهن جهاد لا قتال فيه، الحج والعمرة. قال في الزاد وما لا يجوز بيعه لا يصح رهنه، قال البهوتي لعدم حصول مقصود الرهن منه، يعني هذا تعليل. من أين أخذ البهوتي رحمه الله الاستدلال والتعليل؟ أيوة، غالب استدلالاته من كتاب المبدع والمنتهى، يعني الاستدلال غالبه من المبدع وكذلك التعليل من المبدع والمنتهى. خامسا في المنهجية بيان القيود الواردة على إطلاقات الزاد، يعني يكون اللفظ مطلقا في الزاد فيقيده في الروض. يقول صاحب الزاد في الحج والعمرة ويصح فعلهما من الصبي. ماذا قال في القيد المهم هنا؟ وش بيكون؟ نفلا. أي نفلا، ما يصح فرضا. يصح، نعم يصح، لكن هل يقع فرضا ولا نفلا؟ نفلا، فقيده بقوله نفلا. في الزاد في كتاب الجنايات قال تقتل الجماعة بالواحد، قيده في الروض بقيد مهم إن صلح فعل كل واحد منهم لقتله، يعني إذا كان فعل كل واحد منهم بمفرده يصلح للقتل فتقتل الجماعة بالواحد. من الأمور أيضا في المنهجية منهج البهوتي في كتاب الروض إزالة الإبهامات، وقد ذكرنا قبل قليل أن هذه المنهجية مهمة في تعاملك مع أي شرح. إزالة الإبهام في الزاد مثلا يقول، طبعا الإبهام كما ذكرنا إبهام في الحكم وإبهام في اللفظ. فمثلا إبهام الحكم يقول في الزاد وإن خفي موضع نجاسة غسل حتى يجزم بزواله. يغسل ماذا؟ ما الحكم هنا؟ ما بينه. في الروض قال وجوبا، أضاف لفظ وجوبا، يعني أن هذا قيد مهم أن الغسل يكون على سبيل الوجوب. يقول في الزاد ولا يتخطى رقاب الناس إلا أن يكون الإمام. ما حكم تخطي رقاب الناس؟ مكروه على المذهب. ما الذي دلنا على أن مكروه؟ قال في الروض فلا يكره للحاجة، لأنكم تعرفون فيه قاعدة أو ضابط، نستطيع أن نقول قاعدة، أن حكم الكراهة يرتفع عند وجود الحاجة، إذا وجدت الحاجة زال حكم الكراهة. فهذا إبهام في الحكم وهو كثير. القسم الثاني إبهام في اللفظ. فمثلا سيأتي معنا في تعريف الطهارة صاحب الزاد يقول هي ارتفاع الحدث وما في معناه، فأبهم مراده بقوله وما في معناه. بينه البهوتي قال أي معنى ارتفاع الحدث كالحاصل بغسل الميت والوضوء والغسل المستحبين وما زاد على المرة الأولى في الوضوء ونحوه. يقول في الزاد في الصلاة ولا تصح خلف فاسق مطلقا. ما معنى مطلقا؟ لا، بينها صاحب الروض، قال سواء كان فسقه من جهة الأفعال أو من جهة الاعتقاد، لأنه تعرفون الفسق إما أن يكون من جهة الاعتقاد أو من جهة الفعل. الأمر السابع في بيان المنهجية بيان ما خالف الزاد فيه المذهب. طبعا الزاد خالف المذهب في مواضع كثيرة، أوصلها بعضهم لأكثر من 100 موضع وبعضهم قال هي أكثر. وهل البهوتي رحمه الله تعقبها جميعها؟ لا، هو لم يتعقبها كلها، لكن نستطيع أن نقول تعقبها أغلبها. وفي تعقبه لمخالفات الزاد طريقة له في تعقبه مع مخالفات الزاد طريقتان. الأولى النص على المخالفة، فمثلا يقول الحجاوي في باب أهل الزكاة ولا تدفع إلى هاشمي ومطلبي. يقول البهوتي في الروض اختاره القاضي وأصحابه وصححه
ابن المنجى وجزم به في الوجيز، والأصح تجزئ إليهم، اختاره الخرقي والشيخان، فهو عبر بالأصح، هذا تعقب واضح وظاهر. يقول الحجاوي في الزاد: وإذا استوى على راحلته قال لبيك اللهم لبيك. يقول البهوتي: قطع به جماعة، والأصح عقب إحرامه، لأن الزاد يقول عقب إيش؟ استوائه على الراحلة، هو يقول لا، عقب الإحرام. يقول الحجاوي في كتاب البيع عند ذكره لما لا يصح بيعه والمصحف، يعني لا يصح بيع المصحف، قال البهوتي: ذكر في المبدع أن الأشهر لا يجوز بيعه، ومفهوم التنقيح والمنتهى يصح بيعه لمسلم. الطريقة الثانية في طريقة تعامل البهوتي رحمه الله مع الزاد في المخالفات صرف عبارة الماتن إلى مقتضى المذهب، يصرف العبارة بطريقة لطيفة فيها يعني حسن تعامل مع شيخ المذهب الإمام الحجاوي رحمه الله. فيقول مثلا الإمام الحجاوي يقول: وله رد، يعني له للمصلي، وله رد المار بين يديه. له هنا مطلقة تحتمل إيش؟ أيوة، أنه على سبيل الاستحباب أو سبيل الإباحة، والمذهب أنه مباح. أحسن. مثال آخر يقول الحجاوي في الزاد في كتاب الحج في باب الفدية: فيطعم كل مسكين مدا. يقول البهوتي: إن كان الطعام برا وإلا فمدين، لأنهم يفرقون في المذهب بين أن يكون الطعام من البر فيكتفى فيه بمد، لأن البر له نفاسة وله جودة وله اهتمام عند أهله، وإن كان من غير البر فلا بد من مدين. الأمر الثامن في المنهجية زيادة مسائل وفوائد لم تذكر في الزاد. فمثلا البهوتي في ذكر صور القتل العمد قال: الثالثة أن يلقيه بجحر أسد أو نحوه مكتوفا بحضرته، أو في مضيق بحضرة حية، أو ينهشه حية، أو ينهشه كلبا أو حية، أو يلسعه عقربا. هذه الصورة لم يذكرها صاحب الزاد، هذه الصورة بكاملها لم يذكرها صاحب الزاد، لأنهم يذكرون للقتل العمد في المذهب كم صورة؟ 9. هل هي على سبيل الحصر؟ نعم، في المذهب أنها على سبيل الحصر، يعني هذه 9 صور على سبيل الحصر. في آخر باب القسمة يقول البهوتي: ومن ادعى غلطا فيما تقاسماه بأنفسهما وأشهد على رضاهما به لم يلتفت إليه، وفيما قسمه قاسم حاكم أو قاسم حاكم أو قاسم نصباه يقبل ببينه، وإلا حلف منكر. هذه المسألة أيضا أضافها صاحب الروض، وغيرها كثير، ليست هذه فقط، يعني إنما هذا على سبيل المثال. 9 في منهجية تعامل البهوتي رحمه الله مع الزاد إعادة ترتيب الكلام المرسل في الزاد. وهذا مثلا في الزاد عندما جاء إلى باب الشروط في البيع لم يبينه ويوضحه بعبارات بينة، بحيث أن القارئ أو المستمع أو المستفيد يتبين له هذا الأمر. ماذا يقول الحجاوي؟ يقول: منها، يعني من الشروط، صحيح كالرهن المعين وتأجيل ثمن، وكون العبد كاتبا أو خصيا أو مسلما، والأمة بكرا، ونحو أن يشترط البائع سكن الدار شهرا، وحملان البعير إلى موضع معين، أو يشترط المشتري على البائع كحمل الحطب أو تكسيره أو خياطة الثوب أو تفصيله. رتب البهوتي هذا الكلام فقال: ذكر الأول منهما بقوله منها صحيح، وهو ما وافق مقتضى العقد، وهو 3 أنواع. ثم بدأ في تفصيلها: أحدها شرط مقتضى البيع، والثاني ما كان من مصلحة العقد، والثالث شرط نفع معلوم في مبيع. فهذا التفصيل هو مقتضى كلام الحجاوي، لكن الحجاوي لم يبينه، فهو أعاد الترتيب وبينه وأوضحه. كذلك في باب الفدية في الحج في زاد المستقنع الحجاوي رحمه الله نستطيع أن نقول صار كلامه فيها عسر، ومن أراد أن يتصور الفدية فليرجع إلى المقنع أساس الزاد أو أصل الزاد، يجد أن تفصيل الفدية في المقنع أوضح وأيسر عليه من كلام الحجاوي رحمه الله فيها. 11 أو 10 التنبيه على ما وقع للحجاوي في الزاد من وهم أو سبق قلم، وهذا يقع لكل إنسان بصفة البشرية، ما في أحد ما يخطئ. فمثلا في الزاد يقول في باب الشجاج وكسر العظام وفي الموضحة، يعني يريد أن يعرف الموضحة، قال: وهي ما توضح اللحم.
البهوتي تعقبه قال هكذا في خطه، والصواب إيش؟ العظم وليس اللحم، توضح العظم. مثال آخر قال الحجاوي في باب ميراث المفقود: وإن كان غالبه الهلاك، يعني إن كان الغالب على حال المفقود الهلاك، كمن غرق في مركب فسلم قوم دون قوم، أو فقد من بين أهله، أو في مفازة مهلكة، انتظر به تمام 4 سنين منذ تلف. البهوتي تعقبه فقال منذ تلف أي منذ فقد، لأن هذا المقتضى منذ فقده وليس منذ تلفه. طيب كيف نستفيد؟ طبعا هذه يمكن 10 نقاط ذكرتها، و11 نقطة في التعامل مع الروض، فيها إشارات أنا الحقيقة استفدتها من مجموعة ممن اعتنى بكتاب الروض، الشيخ سامي الصقير والشيخ سلطان العيد وغيرهم، ويمكن أخذ هذه الفكرة والتوسع فيها والإفادة منها، ومن حاول يستصحبها في أثناء شرحه أو في أثناء التعليق على الروض سيجد إن شاء الله فيها فائدة كبيرة. كيف نستفيد من كتاب الروض؟ أولا نقول لابد أن تجعل كما ذكرت الروض أصلا، ومن كان في كلية الشريعة فقد تقرر عليه الروض أصلا، يعني فلا يحتاج أن ينتقل إلى ما هو دونه، بل لو اعتمده لأصبح كافيا. وفيه أيضا مسائل واسعة وكثيرة، ولا ربما لو جيت تقارن بينه وبين شرح البهوتي رحمه الله على المنتهى لم يعني يضف لك من المسائل إلا القليل. لا أقول ليس هناك إضافات، هناك إضافات لكنها مسائل قليلة، توسع في عبارة، في استدلال، في تعليل، في ذكر قيود، شروط، والأصول موجودة في الروض. أيضا بعض الفقهاء المهتمين يقول تقرأ زاد المستقنع مجردا عن الروض ثم اقرأه مع الروض، فإذا لم تفهم فراجع الحواشي التي كتبت عليه، وإذا لم يتضح لك الأمر فارجع إلى كتاب الإقناع وشرحه الكشاف، والمنتهى وشرحه الدقائق للنهى، وكتاب المبدع ابن مفلح، هنا تظهر لك الصورة. من الأمور المهمة أيضا أن تتفهم مصطلحات البهوتي في كتابه الروض. فمثلا مصطلحات الإشارة إلى وجود خلاف مذهبي مع الألفاظ الثلاثة المعروفة: لو وحتى وإن. طبعا بعضهم يقول هذه الألفاظ كلها إشارة إلى الخلاف ولا فرق، بعضهم يقول لو للخلاف إيش القوي مثلا، وإن للمتوسط، وحتى للخلاف اليسير، وبعضهم يعكس. والمقصود هنا أن البهوتي رحمه الله حاول بعض الباحثين أن يحصر استعمال البهوتي لهذه الألفاظ، فوجد أنه استعمل لو في 76 موضعا، وحتى في 43 موضعا، وإن في 177 موضعا في الإشارة إلى الخلاف. فمثلا كل إناء طاهر ولو كان ثمينا، هذا إشارة الخلاف، طبعا الروض مع أصله الزاد. ويحرم تطوع بغيرها في شيء من الأوقات الخمسة حتى ما له سبب، ويجزئه وإن عوفي بعد الإحرام. لكن قد يرد حرف لو لغرض تأكيد الحكم ودفع إيهام الخلاف، لا يلزم أنك إذا وجدت لو أن هنا خلاف. مثال: في آنية الذهب والفضة يحرم اتخاذها واستعمالها ولو على أنثى، فاتخاذ الآنية واستعمالها حتى على الأنثى محرم، بعضهم حكى الإجماع في هذا، استعمال الآنية ليس استعمال الذهب للمرأة. قال أيضا في موضع آخر: يحرم صوم العيدين ولو في فرض. ما حكم صوم العيدين في الفرض؟ بالإجماع، نعم. فلو هنا هل تفيد الخلاف؟ لا تفيد الخلاف. مما يشار به إلى الخلاف استعمال المصطلحات العلمية في المذهب، وهي موجودة في كتاب الروض، ظاهر المذهب والأصح، كمثلا يقول: إن حال دونه يعني هلال رمضان غيم أو قتر فظاهر المذهب يجب صومه. مما يشار به إلى الخلاف نفي اشتراط شيء لو لم يذكر لعلم، كقوله في باب الشركة: ولا يشترط لها خلط المالين. هذا إشارة إلى الخلاف، يعني بعضهم يقول يشترط خلط المالين. طيب حرف الكاف، هذا في أيضا تعاملك مع الروض. حرف الكاف يرد كثيرا في الروض، وتأتي لمعنيين: تأتي تنظيرية وتأتي تمثيلية. وما هو الضابط في معرفتها؟ قالوا الضابط أن ننظر إلى ما بعد الكاف، ما بعد حرف الكاف، فإن كان ما بعدها
من جنس ما قبلها فهي للتمثيل والتفريع، كقوله ويستمتع بمن يخشى عليها كحائط، وقوله فإن تغير بغير ممازج كقطع كافور. وإن كان ما بعدها ليس من جنس ما قبلها فهي للتنظير والقياس، كقوله الزكاة ركن من أركان الإسلام كالصلاة، يعني قياسا على الصلاة. وكقوله وأركان العمرة 3 إحرام وطواف وسعي كيش كالحج. أيضا العطف، البهوتي رحمه الله يعطف العبارات بالواو مرة، ومرة يضيف لفظة كذا. فبعضهم قال إذا كان العطف بالواو فقط فهذا يعني أن الحكم المنصوص عليه والمعطوف عليه متساويين في كل شيء، إذا كان العطف بماذا؟ بالواو، كقوله ويكره أيضا بوله في إناء بلا حاجة ومستحم غير مقير. وأما إذا أضاف لفظة كذا فمعناه أن المعطوف لا يشابه المعطوف عليه من كل الوجوه، بل يشابهه من بعض الوجوه دون الأخرى، كقوله ولا تصح يعني الصلاة في ثياب مشتبهة مع وجود طاهر يقينا، وكذا حكم أمكنة ضيقة، مع أن الأمكنة الضيقة ليس حكمها كحكم الثياب بل هي تختلف. فضل. من الأمور المهمة في الاستفادة من الروض وضع العناوين المناسبة أمام عبارات الروض، وقد كفتنا دار إثراء المتون هذه المؤونة فوضعت العناوين، ولا يعني أن العناوين التي وضعت كلها دقيقة، بل ممكن في بعضها أن يستدرك، أحيانا يتركون قسم مع أن حقها أن يدرج، وأحيانا يعنونون بعنوان قد لا يوافق المضمون بشكل ظاهر، لكن جزاهم الله خيرا وأحسن الله إليهم، فقد اهتموا بهذا الكتاب وبكتاب روضة الناظر وأخرجوها إخراجا جميلا. طيب، بسم الله الرحمن الرحيم. نبدأ في كتاب الروض المربع. بسم الله الرحمن الرحيم. وبه ثقتي، الحمد لله الذي شرح صدر من أراد هدايته للإسلام، وفقه في الدين من أراد به خيرا، وفهمه فيما أحكمه من الأحكام. أحمده أن جعلنا من خير أمة أخرجت للناس، وخلع علينا خلعة الإسلام خير لباس، وشرع لنا من الدين ما وصى به نوحا وإبراهيم وموسى وعيسى، وأوحاه إلى محمد عليه وعليهم الصلاة والسلام. وأشكره وشكر المنعم واجب على الأنام. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ذو الجلال والإكرام. وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله وحبيبه وخليله، المبعوث لبيان الحلال والحرام، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وتابعيهم الكرام. أما بعد، فهذا شرح لطيف على مختصر المقنع للشيخ الإمام العلامة والعمدة القدوة الفهامة، هو شرف الدين أبو النجا موسى بن أحمد بن موسى بن سالم بن عيسى بن سالم المقدسي الحجاوي ثم الصالحي الدمشقي، تغمده الله برحمته وأباحه بحبوحة جنته. بين حقائقه ويوضح معانيه ودقائقه، مع ضم قيود يتعين التنبيه عليها، وفوائد يحتاج إليها، مع العجز وعدم الأهلية لسلوك تلك المسالك، لكن ضرورة كونه لم يشرح اقتضت ذلك. والله المسؤول بفضله أن ينفع به كما نفع بأصله، وأن يجعله خالصا لوجهه الكريم وزلفى لديه في جنات النعيم المقيم. طبعا هذه المقدمة ليس هناك كثير شيء يقال عليها، فهي ظاهرة وواضحة. والمصنف رحمه الله بدأها بما يسمى في علم البديع براعة الاستهلال، وهو إذا كان عندك مصنف فتبدأه سواء خطبة جمعة تخطب مثلا عن الصلاة، فيكون استهلالك بالحمد والصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم له اتصال بهذا، أو أي موضوع آخر. فتجد هنا مثلا في مقدمته أنه قال شرح صدر من أراد هدايته وفقه وفهم، فاستعمل الألفاظ المتعلقة بهذا العلم. بحبوحة جنته، البحبوحة ما معناها؟ وسط الجنة. بسم الله الرحمن الرحيم. أي بكل اسم للذات الأقدس
المسمى بهذا الاسم الأنفس الموصوف بكمال الإنعام وما دونه أو بإرادة ذلك، أؤلف مستعينا أو ملابسا على وجه التبرك. وفي إيثار هذين الوصفين المفيدين للمبالغة في الرحمة إشارة لسبقها وغلبتها على أضدادها وعدم انقطاعها. وقدم الرحمن لأنه علم في قول، أو كالعلم من حيث إنه لا يوصف به غيره تعالى، لأن معناه المنعم الحقيقي البالغ في الرحمة غايتها، وذلك لا يصدق على غيره. طبعا في هذه الجملة من الكلام أمران. الأمر الأول أن البهوتي رحمه الله أول هنا، فأول الرحمن الرحيم أولها بقوله الموصوف بكمال الإنعام، فأول الرحمة بالنعمة. والأمر الثاني أنه اعتبر الرحمن الرحيم صفتان، قال وفي إيثار هذين الوصفين، والمتقرر أن الرحمن والرحيم اسمان من أسماء الله، فهنا يتنبه لمثل هذا. وابتدأ بها تأسيا بالكتاب العزيز وعملا بحديث كل أمر ذي بال لا يبدأ فيه ببسم الله فهو أبتر، أي ناقص البركة. وفي رواية بالحمد لله، فلذلك جمع بينهما فقال الحمد لله، أي جنس الوصف بالجميل، أو كل فرد منه مملوك أو مستحق للمعبود بالحق المتصف بكل كمال على الكمال. والحمد الثناء بالصفات الجميلة والأفعال الحسنة، سواء كان في مقابلة نعمة أم لا. وفي الاصطلاح فعل ينبئ عن تعظيم المنعم بسبب كونه منعما على الحامد أو غيره. والشكر لغة هو الحمد اصطلاحا. هنا قال وابتدأ بها، ثم ذكر الحديث، حديث كل أمر ذي بال، والذين اعتنوا بالتخريج ذكروا أن هذا الحديث لا يصح مرفوعا، فيه انقطاع. ثم قال المصنف الحمد لله، قال أي جنس الوصف بالجميل أو كل فرد منه. يريد أن يقول هنا أن هنا لها معنيان، إما تكون جنسية أو استغراقية. فقوله جنس الوصف بالجميل تكون هنا للجنس، ومن قوله أو كل فرد منه يعني للاستغراق، تكون هنا للاستغراق. ويفرقون، طبعا أنت قرأت الشكر ولا باقي؟ تفضل لك من الشكر. والشكر لغة هو الحمد اصطلاحا، واصطلاحا صرف العبد جميع ما أنعم الله به عليه لما خلق لأجله. قال تعالى وقليل من عبادي الشكور. وآثر لفظ الجلالة دون باقي الأسماء كالرحمن والخالق، إشارة إلى أنه كما يحمد لصفاته ويحمد لذاته، ولئلا يتوهم اختصاص استحقاقه الحمد بذلك الوصف دون غيره. نعم، هو ذكر هنا كلاما في تعريف الحمد والشكر، والعلماء يفرقون بين الحمد والشكر فيقولون بينهما عموم وخصوص. فالحمد يكون على النعمة وعلى غيرها، ويكون باللسان وحده. الحمد يكون على النعمة وعلى غيرها، ومن المنعم ومن المنعم عليه ومن غيرهم، ويكون باللسان وحده. والشكر يكون تابعا للنعمة، ويكون بالقلب واللسان والجوارح. يعني أداة الحمد هي اللسان فقط، وأما أداة الشكر فهي اللسان والقلب والجوارح. ثانيا الحمد يكون على النعمة وعلى غيرها من المنعم ومن غيره، بينما الشكر لا يكون إلا تابعا للنعمة، فلا يشكر غالبا إلا من أنعم عليك. طبعا هنا في الاستدلال تعقبه بعض الشراح فقالوا الاستدلال هنا الصحيح الاستدلال بأول الآية في قوله تعالى وقليل من عبادي الشكور. الصحيح الاستدلال بأولها اعملوا آل داود شكرا، اعملوا آل داود شكرا. قال وآثر لفظ الجلالة دون باقي الأسماء كالرحمن والخالق، ذكر أمرين، إشارة إلى أنه كما يحمد لصفاته يحمد لذاته، هذا الأمر الأول. والثاني لئلا يتوهم اختصاص استحقاقه الحمد بذلك الوصف دون غيره. نعم. حمدا مفعول مطلق مبين لنوع الحمد ليصفه بقوله لا ينفد بالدال المهملة. يقولون لأن المفعول المطلق يأتي لأمور، يعني المفعول المطلق عند أهل اللغة إما أن يأتي لبيان العدد أو لبيان النوع أو للتأكيد، فالمراد هنا بيان النوع، ولذلك قال مفعول مطلق
مبين لنوع الحمد، مبين لنوع الحمد. فالمفعول المطلق إما أن يكون الغرض من الإتيان به التأكيد، وإما أن يكون بيان النوع، وإما أن يكون بيان العدد. تفضل. حمدا مفعول مطلق مبين لنوع الحمد ليصفه بقوله لا ينفد بالدال المهملة وفتح الفاء، ماضيه نفد بكسرها أي لا يفرغ. أفضل ما ينبغي أن يطلب، أن يحمد، أن يثنى عليه ويوصف. وأفضل منصوب على أنه بدل من حمدا أو صفته أو حال منه، وما موصول اسمي أو نكرة موصوفة، أي أفضل الحمد الذي ينبغي أو أفضل حمد ينبغي حمده به. وصلى الله قال الأزهري. طيب هنا بين في إعراب أفضل، قال منصوب على أنه أولا إما بدل من حمدا، ثانيا صفة، ثالثا حال، يعني هذه ثلاثة أوجه إعرابية ذكرها المصنف. وهنا تعرف مثلا من خلال منهجية البهوتي رحمه الله اهتمامه باللغة، فمثلا في المقدمة هذه كم ذكرنا جانب في اللغة، في التعريفات، في التفريق في الفروق اللغوية الدقيقة بين الحمد والشكر، في بيان مثلا المفعول المطلق والغرض الأغراض من إتيانه، في بيان أيضا الإعراب والأوجه الإعرابية في مثل هذه الكلمات. نعم. وصلى الله قال الأزهري معنى الصلاة من الله الرحمة، ومن الملائكة الاستغفار، ومن الآدميين التضرع والدعاء. وسلم من السلام بمعنى التحية، والسلامة من النقائص والرذائل أو الأمان. والصلاة عليه صلى الله عليه وسلم مستحبة، تتأكد يوم الجمعة وليلتها، وكذا كلما ذكر اسمه. وقيل بوجوبها إذن، قال تعالى يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. وروي من صلى علي في كتاب لم تزل الملائكة تستغفر له ما دام اسمي في ذلك الكتاب. وأتى بالحمد هنا قال بمعنى الصلاة من الله الرحمة، ومن الملائكة الاستغفار، ومن الآدميين التضرع والدعاء. الصحيح في معنى الصلاة أنها ثناء الله على النبي محمد صلى الله عليه وسلم في الملأ الأعلى، ثناء الله على النبي محمد صلى الله عليه وسلم في الملأ الأعلى. قالوا في السلام، قال من السلام بمعنى التحية، والسلام من النقائص والرذائل أو الأمان. طيب وبعد وفاته صلى الله عليه وسلم قالوا يدعى بسلامة جسده الشريف وبسلامة دينه، سلامة جسده وسلامة دينه. ولماذا تذكر دائما الصلاة والسلام؟ قالوا لأن الله غاير بين الرحمة والصلاة، فقال أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة، يعني هذه مؤيدات القول بأن الصلاة بمعنى الثناء وليست بمعنى الرحمة، أن الله غاير بين إيش؟ بين الصلاة والرحمة، قال أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة. ثانيا أن سؤال الرحمة مشروع بكل مسلم، فليس مقصورا على النبي صلى الله عليه وسلم ولا على الأنبياء. ثالثا أن رحمة الله عامة، وصلواته وثناؤه خاص، فرحمة الله شاملة للمخلوقات، وأما ثناؤه فهو خاص. طيب قال والصلاة عليه مستحبة، يعني هذا حكمها، وتكون على الاستحباب التأكيدي، يعني سنة مؤكدة في مواضع. قال يوم الجمعة وليلتها، هذا الموضع الأول. وثانيا كلما ذكر اسمه. ثم قال وقيل بوجوبها، بوجوبها متى؟ عند ذكر اسمه. وقيل بوجوبها يعني هذا الموضع، الضمير هنا بوجوبها يرجع إلى أقرب مذكور اللي هو عند ذكر اسمه، ولا يرجع إلى يوم الجمعة وليلتها. طيب هل تجب في مواضع أخرى؟ هل تجب؟ أيوة تجب في الصلاة في التشهد، وتجب في خطبة الجمعة على رأي المذهب. وابن القيم رحمه الله ذكر أن يعني كونها سنة مؤكدة يكون في 40 موضعا، ذكره في كتابه جلاء الأفهام. في كتابه جلاء الأفهام ذكر مواضع تأكد الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم والسلام عليه في 40 موضعا. أما مواضع الوجوب فقلنا هي عند ذكر اسمه، وفي موضع التشهد في الصلاة، وكذلك في خطبة الجمعة، لأن عند الحنابلة أن أركان الجمعة يذكرون منها إيش؟ الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم.